السلام عليكم شباب، كباتن بغداد واساطير بغداد. اليوم احنا بسطح مهند الخزعلي ابو سيف. شنو هالحلاوه ابو سيوف؟ يسولف لنا شنو هالشادات الحلوة؟ ها تشيلها؟ عاشت ايدك، عاشت ايدك. ظن 164 حلال ابو سيف. عاشت ايدك خوش. لا مو من المناطق، جاي شلعولك. لا لا هاي تور مالتي. عاشت ايدك، عاشت ايدك. صار كم يوم بدي شرب صار؟ صار 10 ايام. 10 ايام؟ حلوة ما شاء الله، حلوة. وتودون أن غير ذات الشوكة. وربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا. طبعا هاي الشيله الثانية شالها شوية، حركها الحواوين مغربية. جبناها احنا طايره الطيور. تكرم ويمنا جوعيه وداير ما دايرة. شوف الحارته مالت الحارة هنا مالته كلها دعس، والداير ما دايرة كلها لقلقيه، لقلقيه وجوعيه، والجو حار ما نطيرها الظهاري. من هذول يده مال هاون وشاكوش وحاجه بلف كلهم، والله حاجة بلف. وين شايفين طيور هم؟ هي هي. هي وهذا حطنا هنا. خلي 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 تنزل، خلي تنزل، خلي تنزل. حياتها مجنبه. ما عليه شيء، غصبا ما عليه يرجعنا، بس ما نريد نحطنا على براد، نحطنا على عماريه. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. والله قاعد تشك تصعد فوق زين. انا شوف ذنيتها وين صعدت ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا إذا ما شاء الله ما شاء الله الذين كفروا زحفا. نطير ما طير الظهر، الجو حار الصبح حار. من يقدر يصعد عمي الجو حار. انا جايبين للونسه رجال مهند، رجال ابو كيف. لا من هذول يلا عادي، خلي ياكلون، خلي ياكلون. المشكلة اني بالاسكان، ويا ريت الاسكان لو بيهم حاشا قدر كم واحد يعني يكون بيهم، ما نقول براجه، بس القصد من الموضوع ذب صغير هزموه، ذب صغير حلو، مو تذبون خضاره وتقولون احنا براجه. هذا الحكي تحجون بعيب. وعمي لكم اهل الاسكان شلع باستثناء اثنين، عقيل الشروقي وبعد شخص وياه، بس ذول الاثنين يعني استثنيهم، والبقية اللي يروح يفك فكه بالحلبه. اني انطي وجبة فراخ من عندي ببلاش، ماني بخدمته. والله اللي كلام يقول أني حلو. بطل زين. والله كلام شو أسوي لهم حلو. بعد؟ وأنا بخدمة الطيبين. والله انت طيب ابو سيف، مو قدامك. ومأواه جهنم وبئس المصير. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم، وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. هذا اجل. إيه لعبت عليهم. وليبلي المؤمنين واحدة راح تفرح حياتها. بلاء حسنا. والله عاشت ايدك. إن الله سميع عليم. شوية والولد اخرهن، كان بناء بيته واخرهن. ولا هسه بيها فصل كان اقل شيء فد 30 دقيقة. كان يقتل بيها. هسه الجو بصراحة راح يقلب، يعني الجو حار كان غير الجو. وانا بالبيت صار ايش قد؟ صار 12 يوم من قاعد فيه. ونحب نبارك له على بيته الجديد هميا، ويستاهل ابو سيف كل خير. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح. 7. صلوا عليه وسلموا. اللهم صل على محمد وآل محمد. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر. ما يخافوا. صلى الله عليه وآله وسلم. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن عليا ولي الله. أشهد أن اكو بعد فوق. اكو بعد فوق. لا لا، بس واحد. من يمي؟ كل شيء ناقصين. هاي الطيارة المنفوخة. نزلت. هاي عشيناهن ونوافيكم بمقطع جديد ان شاء الله. لا تنسون الاشتراك واللايك بالقناة وتفعيل الجرس.